شيء يعطيك العافيه سندس، الدخله شوي تمام، الدخله شوي عجبتني انا، فحابب اخذكم بالرحله واوضح كم مسمى علشان نقدر نعرف مع بعض شو انا، شو بعمل، وبلكي تحفزنا مع بعض. إلي 3 أيام واقف قدام مرتي بعمل بالسبيتش والحمد لله نسيته كله. فمبدئيا الله يستر. حنتذكر. حلو. بدينا. مين فينا ما بيحلم؟ كلياتنا عندنا أحلام. وقبل شوي دكتور عبير كنت عم بحضرها كانت عم تحكي كل واحد لازم يبدا من عمر معين يعرف وين بده يروح. وانا من الناس اللي لما كنت توجيهي حلمت قلت انا بدي اصير موظف بنك. ودخلت على الجامعه محاط خلص براسي 4 سنين وبدي ابدا اشتغل في البنك. وبحب الارقام ومبسوط. وبديت ادرس واشتغل على حلمي، ادرس ناس شو ما يكون في شهاده خذها، خلص حلم بده يتحقق، وعشان يتحقق هذا الحلم في ستبس الواحد بده يمشي عليها، الحلم ما راح يجي عندك لحالك. بعد 3 سنين ونص باخر فصل لي بالجامعه توفى رحمه والدي، وطبعا رحمه والدي كان عنده بزنس بعالم المطاعم من ايام الثمانينات. صفيت انا بهذه الفتره اكمل بحلمي ولا اروح اساعد اخوي بهذا البزنس. ولا اكيد مسكت حلمي حطيته على الرف وقلت لا لازم احط الانبوت تبعي بالمصلحه تبعي. وبدأت بشغل المطعم ومع اخوي بالشغل وقاعدين بنطور فيه. بس حسيت انه طول عمري عندي السوشيال انتليجنس عالي، بحب اتعرف على الناس، احكي مع الناس، اشوف الناس، اقابل الناس. واخوي كان حاس في هاي الشغله، فقال لي سيف شو رايك انت تمسك الماركتينج؟ شو بيعرفني انا زلمه ارقام، ادخل عالم ماركتينج. قلت تمام فرصه، واي نوت، عندي الشغف هذا، حابه، بنزيد منه المبيعات لمصلحتنا وهنا بتعلم تجربه جديده. فصرت اروح كل اسبوع عند الشركه اللي ماسكتنا احكي لهم طب ليه ما نعمل 1 2 3؟ يحكوا لي تمام، تزيد المبيعات. يرن علي اخوي يقول لي اسمع اللي انتم عملتوه تمام، كثف منه زيد. ارجع اعملها الاسبوع الجاي يفرق. وشو ايامها كانت جريده، يعني كنا نيجي ناخذ نص صفحه على الجريده او على الممتاز او الوسيط او سوري حكيت اسم براند، نيجي نمسك نحط نص الصفحه، ولسه عالم الفيسبوك جديد، احنا بنحكي 2015. المهم بدات تزيد اسبوع اسبوع، اخوي مبسوط انه المبيعات عم بتزيد وانا مبسوط اني عم بلاقي شغف، يعني انا مش عم بطلع على المبيعات بحكي اوه في شغف جديد، حلو هذا الحكي. وبعدين بعد فتره من الوقت بكون واقف بجاهد صاحبنا، فاصحاب لإلي واقفين شو عم نعمل هاي الفتره؟ قلت لهم شو رايك؟ بيحكوا لي شو رايك نفتح شركه ماركتينج؟ قلت حلو، مين عندك كلاينت؟ قلت لهم موجود، نحن ليش نجيب؟ يعني بنبدا ومنه بيجي. بدأت في مصلحتنا اعمل ماركتينج خلال هاي الشركه انا واصحابي فاتحينها. بدأت تيجي الناس تسالني سيف مين ماسك الشغل تبعكم؟ احكي له احنا. زبون ورا زبون، زبون ورا زبون، وبدأت شجره الزباين تكبر وتكبر وتكبر. كان في شويه توتر، احكي طب ما هو انا اليوم على مصلحتي شو ما عملت خطه تسويقيه نجحت ولا فشلت اموري تمام. بس على مصالح غيري كان الريسك يعلى وتصعب شويه الامور. بس ربنا وفقني وبديت اخذ صيت حلو بالسوق، انه اذا انت فاتح شيء بالاف ان بي احكي مع خفش حيقدر يساعدك يطورك بالاستراتيجيه. بدات الامور تزيد تزيد تزيد، ومن هذا الحلم قلت ليه ما اطلع الحلم بعديه؟ والحلم اللي بعديه قبل ما شفت مطاعم قلت لازم نفتح مطعم غريب وجديد مش موجود. باستا ودجاج، الكل صاروا يقولوا لي لازم تحلم في باستا ودجاج، انه ليه لا؟ فكره جديده. فرحنا اجت الفرصه انا واصحابي نفتح هذا المكان. بس فتحنا هذا المكان بتذكر احنا 3 شركاء، واحد طلب المطعم وانا وشريكي طلعنا على عرس. على الساعة 12 انبسطت أكثر من العريس، وصل مسج المطعم داخل بالحيط سولد اوت، قلت اوف بدأ الحلم يتحقق بزيادة، حلو. وصرت هون آمن أكثر بالأحلام. شو بدكم بطولة السيرة؟ اجت كورونا، وكلياتنا بنعرف كيف بكورونا كل واحد فينا زي اللي حس خلص حياته انتهت، حياته وقفت. أي هدف، أي حلم صار الواحد مش عارف شو اللي جاي بكره. وبتذكر بهذيك الفترة الإنجاز الوحيد اللي كنت أعمله إني على الساعة 8 أفتح الشباك أزقف وارجع ضلني قاعد ما اعمل اي شيء.
ليش بيجيني تليفون من شركه دبي كثير كبيره؟ الو كيفك سيف؟ تمام صفا سمعنا انك شاطر بالماركتينج. شاطر طب حلو، حابين نعمل معك شغل، تمسك لنا شغلات بالاردن. حكيت حلو الحكي. بايش الشغل؟ مع الانفلونسرز. شو مدخلني انا زلمه بالمطاعم حكي هذا، شو مدخلني انفلونسرز؟ بس قلت خلص فرصه واجت، ليه لا؟ قلت خلص تمام. فش يوم يومين رحت على اول ميتينج، عملت شيء كويس، بديت اتعرف على الكونتنت كريترز، على صناع، على المؤثرين، حلو الحكي، على المشاهير، صرت احكي حلو. تمام، صرت احكي حلو. هذا الشغف الجديد، هذا الشغف اللي عن جد بيشبهني. دخلت فيه، تعمقت فيه، شفت كيف انه الشركات عن جد عم تقدر تستفيد من صناع المحتوى. وهون تاكيدا على كلمه سندس لما كانت تحكي كيف بصنع انفلونسر، انا ما بصنع انفلونسر، انا البزنس مايند مع الانفلونسر، كيف بساعده انه يقدر يحول الكونتنت كريشن تبعه مع الشركات وتصير وين وين سيتويشن. وصرت احب هذا الشغل اكثر، وصرت اقدر ابدع فيه، وعن طريقه تعرفت على صناع محتوى اكثر، منهم صاروا اصحاب لإلي، منهم صاروا اخوات لإلي، منهم صاروا شركاء لإلي، وقدرنا نعمل شغله كثير حلوه بهذا الماركت. اليوم بدي احكي هون مش حاجه احكي لكم انا عملت 1 2 3 4 5 بحياتي، الحمد لله بتوفيق ربنا. بس انا اللي عم بحاول اجي احكي اليوم بينكم جميعا انه الواحد لازم يحلم بحياته. الحلم هو بنزين لكل شخص فينا كيف يحقق اي شغله ممكن بده يعملها. ولو الحلم كان سهل ما كان سموه حلم وما كان ربطوه بشيء خيالي. بس عشان يتحقق هذا الحلم في عندنا اكثر من نقطه لازم عن جد ننتبه عليها. الشغله الاولى، حلمك قد ما كان كبير بسطه. لما تيجي تحكي انا بدي اسافر العالم، اطلع رحله قريبه، ما تضلك مركز كل العالم، بسط الحلم. ثاني شغله، امن بحالك. انا اليوم يعني متاكد 100% لو ما امنت بحالي اللي حوالي ما حيامنوا فيي، ولو ما امنوا فيي اللي حوالي ما قدرت اني يثقوا فيي اني امسك البزنس تبعهم. وهي هيك بتصير، فالايمان بالنفس كثير مهم. الشغله الثالثه، لما تيجيك الفرصه خلي ابواب فرصتك انت دائما مفتوحه، ما بتعرف امتى بتجيك، باي وقت، باي لحظه، اغتنمها. والاهم بس تغتنمها، اشتغل 110% عليها. ما تصير تحكي خلص ما هي اجت الفرصه بكفي، ما هو بس انت تخلصها شغلك حيحكي عنك وحلمك راح يكبر بناء عليها. شغله مهمه كمان، الاستمراريه بالشيء. كلياتنا لازم نفشل مره ومرتين وثلاث، بس الشغله زي القوس، كل ما رجع لورا حنعرف انه حيضرب لقدام بقوه اكثر ويوصل للمكان اكثر. انا اليوم لما حكيت انه بدي يكون اسم الحكي اللي بدي احكيه بيلدينج دريمز، هو لانه اليوم تحقق حلمي اني اكون واقف على هيك ستيج واشارك قصتي معكم. انا اليوم شكرا وطلبت زياده الله يسعدكم. انا اليوم بس اللي بدي احكيه بصراحه، اليوم ما اكون واقف بهذا المكان او الحمد لله واصل بالمكان اللي انا فيه غير لما كان في اهل واقفين وراي، زوجة ساندة، اصحاب مامنين فيي، شركاء شايل عني الشغل، زملاء عمل بتشيل عنك. ما كان حقدر اعمل كل هذا الحكي غير لما خفت ربي بالشغل اللي عم بشتغله. فبكل اللي حكيته خذوا تحفيز، يمكن تكون قصتي زي قصه اي حدا فيكم موجوده، واكون قدرت الهم لو واحد لو شخص واحد منكم. هذا بالنسبه لي هدفي الاساسي من هذا الستيج. شكرا لكم، شكرا لوجودكم. يعطيك الف عافيه.